لما التحرش بيكون في العمل بيكون أصعب، لأن المتحرش هيكون زميلي، مديري، صاحب الشغل، فالموضوع بيدخل فيه حياتي المهنية ومستقبلي. أول مرة اشتغلت في مكان محترم جدا، وكنا 3 متعينين في نفس الوقت، وده قرب بينا. كنت أنا وزميلتي وزميلي. زميلتي لابسة خمار، وزميلي كان من إحدى المحافظات المصرية. وإن احنا تعيننا في نفس الوقت ده خلانا بقينا زي أصدقاء. فشوية بشوية ابتدينا نتكلم ونهزر، وبقيت ألاحظ إن طريقة معاملته ليا مختلفة عن طريقة معاملته لزميلتنا اللي لابسة خمار. شوية يجي يقوم خبطني كتف، أبقى قاعدة يخبطني برجله، وفضل يعمل عدم احترام للمساحة المفروض موجودة حواليا، ويخترقها بين الحين والآخر من غير أي داعي ومن غير ما أنا أسمح بكده. طبعا كانت أول مرة أشتغل في مكان وما كانش عندي خبرة في التعامل، فما كنتش عارفة إزاي ممكن أوصله إن اللي هو بيعمله ده مش مريح بالنسبة لي وأنا ما أقبلوش، زي اللي لابسة خمار. احتمال أكون اتصرفت بشكل خاطئ، لأن أنا 3 مرة عمل اختراق لحدودي ولمسني، انفجرت فيه واتهمته ان هو حد مش محترم، وانه لازم يبقى عارف هو بيتعامل مع مين وكلام كتير. الحقيقة ان احنا طبعا علاقتنا انتهت الى الابد، وانا بشوف انه كان التصرف الصح ان انا من اول مرة اوضح له انه ده تصرف غلط وما ينفعش معايا. كمان لازم نلاحظ انه الراجل المفروض يكون هو محترم بغض النظر عن البنت اللي قدامه شكلها ايه. يعني جايز هو معتقد ان انا عشان بشعري وان انا لابسه بنطلون جينز ان انا ده معناه ان انا ممكن اسمح بان هو يمد ايده عليا، لكن المفروض لو هو محترم مع اي حد، وطريقه تعامله مع البنت تكون هي ايا كانت البنت اللي قدامه. فمش معنى كده ان هو لو بيتعامل مع واحده بتعمل في الدعاره ان هو خلاص بقى يعني يمارس معاها الدعاره. رحت اشتغل في شركة محترمة جدا، وكان مفروض الشركة دي بتجهز لمؤتمر معروف ميعاده، وانا جرافيك ديزاينر مفروض مختصة بكل ما له علاقة بالجرافيك والمالتي ميديا. صاحب الشركة شخص وقور جدا، كبير في السن، مراته بتشتغل معانا في نفس الشركة، ولاده اللي في الجامعة واللي في الثانوية العامة كبار. ابتدى يطلبنا في اجتماعات مغلقة ويحكي لنا قصص حياته، يعني تاريخه وأمجاده، ويضيع لنا وقتنا، لأن الاجتماعات دي فعلا كانت مش مفيدة وكانت بتعطلنا عن شغلنا اللي مفروض نعمله. شوية بشوية ابتدى يطلبني أنا لوحدي في اجتماعات مغلقة، ويبتدي يقول لي حاجات زي مثلا الطقم اللي انت لابساه ده جميل جدا، انت مشرقة النهاردة، وحاجات كده. وبعدين ابتدى يتصل بيا في التليفون ويقول لي انا بحبك. طبعا اما يكون واحد عنده فوق 70 او فوق 60 ومراته بتشتغل معانا وانا عارفة اولاده، فيعني شيء مش طبيعي ان هو يقول لي بحبك. الحاجة التانية ان انا ما كانش فيه في مظهري اي حاجة تدل على ان انا ببحث عن علاقة في الوقت ده، فأنا مش فاهمة هو ليه اختارني أنا بالذات، خاصة إن في الوقت ده كنت بمر بالمرحلة التقشفية اللي اتكلمت عنها في الأوديو بتاع أنا وغاندي. المهم أنا تجاهلته تماما، وكان دايما لما يطلبني في اجتماع مغلق أسمع من هنا وأطلع من هنا، لأني عايزة أخلص المدة اللي مفروض أنا ملتزمة فيها في التعاقد، وكان مدتها 3 شهور، واللي كان هو عايزني أمضي عقد مدته سنة، وأنا رفضت لأني كنت عايزة أجرب الشغل هيكون عامل ازاي الأول. حاولت ان انا اقضي المدة دي بهدوء، ولكن فضل يطاردني بالتليفونات السخيفة
وبالاجتماعات المغلقة العبثية، لحد ما في يوم اتصل بيا في يوم اجازتي وقال لي لازم تيجي المكتب حالا لان احنا عندنا شغل كتير جدا وكل زمايلك هنا وانتي لازم تيجي. طبعا ما روحتش لاني ما عمريش اشتغل في يوم اجازتي، ولكن لما رحت يوم الاثنين اتكلمت مع زمايلي قلت لهم اخبار الشغل ايه، عملتوا ايه يوم الجمعة؟ فقالوا لي يعني ايه يوم الجمعة؟ يوم الجمعة ده اجازة. قلت لهم بس صاحب الشغل اتصل بيا وقال لي ان انتوا شغالين في المكتب. طبعا كل زمايلي اصابهم الذهول، وابتديت اكتشف بقى ان هو مش بس بيطلبني في اجتماعات مغلقة وبيتصل بيا في التليفون، ده كمان بيحاول يخطط لي ان هو يستدرجني للمكتب او للشركة في الوقت اللي مفيش حد فيه هناك. وهنا بقى قلت لكل زمايلي على اللي بيحصل، وابتديت اكتشف ان انا مش اول واحدة يعمل معاها كده، وان في واحدة قبل كده برضو رفضت التحرش بتاعه وجرجرها في المحاكم، وعانت كتير جدا بسبب ان هي مشيت قبل ميعاد العقد. انا ما كنتش عايزة ده يحصل لي، ففضلت مستمرة في الشغل لحد ما خلص فترة التعاقد، وبتعامل معاه بمنتهى التجاهل وبمنتهى الحزم. اي مرة يجي يحاول يتكلم فيها معايا قدام الموظفين او من ورا الموظفين بكلمه بمنتهى عدم الاحترام بالشكل اللي هو يستحقه، لحد ما خلصت مدة التعاقد والمفروض كنت اخد اخلاء الطرف، فخلاني امضي على ان انا استلمت كل مستحقاتي، ولما جه يمضي على اخلاء الطرف رفض انه يمضي. رحت على طول لمدير الشركة وقلت له، طبعا مدير الشركة هو بيشتغل عنده برضو، ولكن هو كان عارف الموضوع وانا كنت معرفة كل الناس لان ما عنديش حاجة اخاف منها او ما بعملش حاجة غلط. فكل الناس كانت متعاطفة معايا وقدر مدير الشركة ان هو يجيب لي اخلاء الطرف، وخلصت من الكابوس ده اللي كان فعلا عامل لي ضغط عصبي لفترة حوالي 3 شهور. ان واحد يكون عنده بيزنس ده موضوع مش سهل، لكن ان واحدة يكون عندها بيزنس ده موضوع اصعب بكتير. وهنا برضو قابلت كمية كبيرة جدا من التحرش لما بدأت مكتب الدعاية والإعلام بتاعي اللي فتحته في مدينة شرم الشيخ، وكنت بعمل التسويق بنفسي، فكنت بروح أقابل مديرين الشركات وأهم الأماكن السياحية الموجودة في شرم الشيخ، وأعرض عليهم الفكرة بتاعتي اللي هي كانت كارت تخفيضات خاص بشرم الشيخ. وفوجئت بأن تقريبا 95% من المديرين وأصحاب البيزنس اللي أنا كنت بقابلهم كانوا دايما بيعرضوا عليا عروض غريبة جدا. فمثلا ألاقي حد بيقول لي أنا الحقيقة مش متفق مع مراتي وبدور على جيرل فريند تكون مصرية بعقلية أجنبية. او حد مثلا يقول لي انت مكتب دعاية واعلان في شرم الشيخ، انا بدور الحقيقة على واحدة مطلقة او ارملة، اصلا انا وحداني وعايز واحدة تونسني. كلهم كانوا يبدو ناس محترمين جدا وليهم برستيج وليهم وضع في الشركة، وكنت بستغرب جدا من الكلام اللي كان بيتقال لي، وغالبا كنت بقابله بالتجاهل واستمر في كلام عن الاوفر اللي انا جايه بصدده. ولكن ده كان بيحطني تحت ضغط عصبي كبير جدا، وخاصة ان انا في النهاية ما كنتش ببقى عارفة هل هو فعلا هيوافق على العرض ولا هو مستني حاجة مقابل الموافقة. دي كانت حكاياتي مع التحرش في العمل اللي فعلا خدت من اعصابي ومن وقتي كتير جدا، و خلتني برضو احجم عن بعض الافكار اللي انا كنت عايزة انفذها لما كنت اقعد اتصور كم التحرش اللي انا ممكن اواجهه لو انا بدأت في تنفيذ الفكرة دي فعلا. ارجو ان الفيديو يكون مفيد، وهو ده استكمال للجزء الاول اللي انا عملته عن حكايتي مع التحرش، وكان الجزء الاول تحرش الشارع. اكيد انا مش الوحيدة اللي تعرضت للتحرش في العمل، فلو حد يحب ان هو يشارك حكايته ياريت تكتبوها في الكومنت او في جروب تريزا خليل على الفيسبوك.